سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير البنات وبصحه جيده. صحة رمضانكم البنات. اليوم راه ثالث يوم من رمضان. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ونتمنوا اي واحد راه متمني حاجة ربي يحققها له. اللهم ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. البنات، اليوم البنات حبيت نشارك معكم هذا الطاجين، تدوا فكرة ولا وحده تكون تلفت لها ولا تبغي تدي فكره، راني بغيت نشاركه معكم. وش درت في هذا الطاجين البنات؟ انا هنا راني دايرة اللحم تاع ال dinde ودايره البصله، الطوماطيش تاع الحب، دايرة المعدنوس، درت الثوم، دايرة الفلفل الاحمر، الزعفران، سكنجبير، الكركم. هادو هما كاع التوابل اللي درتهم، ودرت الملح، وراني خلى الطاجين تاعي يتقلى. اش غادي نضيف له البنات؟ دروك غادي نضيف له الحمص. الحمص انا هنا راه عندي طايب. طاجين تاع الطين دائما ديروا فيه الحمص طايب لخاطر يشد لكم الطياب. غادي نضيف الحمص البنات. كما راكم تشوفوا البنات، نضيف كمية من الحمص، يعني تقدروا تقولوا شطيطحه لحم. غادي نديرها حمراء وغادي نوريكم شا غادي كي نقولوا حنا نديكوريو، شا غادي ندير الديكور الفوقاني. انا غادي نطيبها غير هاك شطيطحه حمراء، ونعاود ندير البطاطا نديرها على شكل كيما حنا نقولوا كل فلوكات، هذوك الفلايك اللي يجوا صغار. غادي نشاركها معكم ونوريكم كيفاش غادي نخدمهم. البنات كي تكونوا تخلطوا في الطاجين تاع الطين خلطوا غير بالسياس، ولا عندكم المغرف تاع اللوح ديروا بالمغرف تاع اللوح. حاولوا انكم ما تضغطوش على الطاجين بزاف. كما راكم تشوفوا البنات، البصله راها تقلات مع الطوماطيش وجميع المكونات، وهذوك التوابل اللي درناهم دخلوا في وسط داك الدجاج وكاع شرب هذوك المكونات. درك راحنا غاديين نمرقوا البنات. كي تبغوا تمرقوا الطاجين تاع الطين دائما تمرقوا بالماء السخون. déjà راكم شايفيني من راني دايرة الماء السخون. درك نمرق بالماء الحامي. بسم الله. انا هنا دروك راني نحوس غير على هذا اللحم تاع ال dinde يطيب لي. انا دوك الحمص راه عندي يعني طايب. والبنات الغاز شوفوا دوك نزيد لها غير شوية، عبر ما يبدا يغلي لي الطاجين نقص له ونخليه يطيب لي على نار هادية. هذه هي البنات. ودرك نعاود نوريكم كيش غادي نشارك معكم كيش غادي نخدموا البطاطا مع بعض. كما راكم تشوفوا البنات، هذه هي البطاطا. déjà راني خادمه وحده هنايا، وهاي ديك الزوجة ها تبان على شكل فلوكات هذوك الصغار اللي يجيو. هذه هي. دوك انا غادي نخدم معكم هذه تاني. جيبوا مغرفه صغيرة تكون عندكم شوية كي حنا كيما نقولوا قاصحة، ما تكونش من هذوك اللي طرايه بزاف هكا، وتخوي عادي يعني ماشي حاجة واعرة. وحاولي انك غير بالسياس باش ما تطرطقيش البطاطا تاعك بهذا الشكل، وتبدي تخلطيها هكا. voilà كما راكم تشوفوا البنات، هذه هي الطريقة. واش بغيت نقول لكم البنات، انا دوك هادو غادي نملحهم ونقليهم. اما بالنسبة للبنات اللي ما يبغوش القليان، ديريهم في ديري قدره فيها الماء، تفوريهم، تملحيهم ومن بعد تفوريهم، ومن بعد تعمري لهم هذيك la farce اللي نخدموها تاع الكفتة والبصله، وتدخليهم كما حنا نقولوا في الكوشة يتحمروا. بالنسبة انا ليا، انا راني رايحة نقليهم، ما رانيش رايحة نفورهم. دوك نوريكم عاود la farce اللي خدمتها ونعمرهم معاكم. كما راكم تشوفوا البنات، هذه هي la farce تاعي هنايا. انا هنا راني دايرة الكفتة تاع ال dinde، وراني دايرة البصله ودايره الثوم. راني دايرتهم يتقلاو، راني دايرت لها دروك غير الملح، ودروك غادي ندير لها التوابل. التوابل شنو غادي ندير لها؟ غادي ندير لها الحبة الكحله، وندير لها الكركم، وندير لها سكنجبير. سكنجبير ما كثرش، شوية برك. هادو هما كاع التوابل البنات. انا هذه البنات هذه la farce دوك غادي نعمر بها هادوك اللي شتوني، هادوك الفلايك اللي خدمتهم تاع البطاطا، وهذه راني قسمتها على زوج ونعمر بهم الديول. هذه هي البنات. درك انا نخلي هاد الكفتة تاعي يطيب لي مليح مع البصله. وهنايا هذا هو الطاجين تاعنا راه يطيب كما راكم تشوفوا البنات. نوريكم كما راكم تشوفوا الطاجين تاعنا راه عاد يطيب. هذه هي البنات. دوك انا كي طيب هذه la farce تاعي ونجي نعمر بها هذوك الفلايك، غادي نوريكم الطريقة كيفاش. كما راكم تشوفوا البنات، درك راني نقلي في البطاطا. ها هو هذا انا درت في هنا كسرونه صغيرة، يعني منها تتلايم لي الزيت، منها تساعدني باش البطاطا تاعي تنقلها مليح. كما راكم تشوفوا البنات، هذه هي البطاطا تاعنا بعد ما قليت تجي على هذا الشكل، ويا تقلبيها بهذا الشكل هكا تخليها تقطر لك من الزيت مليح مليح. وهنايا راني موجده la farce اللي نعمر بها، ومن بعد كي نكمل كامل البطاطا تاعي نعمرها معكم ونوريكم الطريقة كيفاش غادي نعمرها. غادي نشارك معكم كيفاش نعمر الديول. هذيك la farce اللي قلت لكم راني قسمتها على زوج كما راكم تشوفوا. هنا راني درت هذه اللي نعمر بها البطاطا، راني دايرة فيها الفرماج، وهذه راني خليتها normalement simple، ماني دايرة فيها والو. درك شا غادي ندير؟ بسم الله. هذا الشكل. نزيدو نديرو كمية تاع الفرماج. بهذا الشكل. نعاود نزيد ندير معكم حبه واحدة اخرى البنات. بالنسبة للبنات الصغارات اللي راهم عاد يتعلموا، معليش نوريو لهم. نزيد معكم هاد الحبة. هذه هي البطاطا راني قليتها كما فهمتكم، ودرك غادي نعمرها كما قلت لكم. دوك انا هنا هذه la farce راني دايرة فيها الفرماج، نجيب الحبة تاع البطاطا ونعمرها. بهذا الشكل، يعني ماشي حاجة واعرة. بهذا الشكل كما راكم تشوفوا البنات. بهذا الشكل كامل. دوك نعمر كامل هادو الحبات كامل هكا نعمرهم. كي نعمرهم البنات غادي نجيب حبه بيض نضربها مليح، ندير فيها شوية حبه كحلة وشوية قرصة ملح برك، وندير فيها شوية كريمة سائله، ونعمرهم هكا شوية كامل من الفوق، ندخلهم للكوشه غير يقبضوا لي روحهم واحد شوية ونخرجهم. هذا ما كان البنات، ونوريهم لكم في صحن التقديم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا البنات هذا هو الطاجين تاعنا راه وجد مع هادوك الفلايك اللي قلت لكم تاع البطاطا. كما راكم تشوفوا جاو يعني ما شاء الله، جاو يشهوا، جاو روعه. وهذا هو الديول اللي درتو معاكم، يعني جا مقرمش، جا يعني جا روعه ما شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقة تاعي في تحضير هذا الطاجين، ان شاء الله تجربوها. ما تنساونيش البنات باللايك والاشتراك في القناة في وصفه اخرى ان شاء الله.